إجراءات عاجلة لإنقاذ الأمهات والمواليد الجدد القادمين من 17 ولاية من شرق البلاد. ابتسام جاوي. ثلاث نساء إلى أربع على سرير واحد، وأربعة مواليد جدد في السرير الواحد، هي حالة مصلحة الولادة بالمستشفى الجامعي بقسنطينة. وضعية كارثية بكل المقاييس تعانيها المصلحة التي تستقبل أكثر من 100 امرأة يوميا من كل ولايات شرق البلاد. من عين مليلة. إيه، زوج في السرير والدم والخماج. تلاغمة. القرارم. وعلاه بعثوك من القرارم لهنا؟ ما على باليش، قالوا لي طلع لك قسنطينة طول. مشاكل بالجملة حملها الكادر الطبي والشبه طبي ورمى بها إلى رئيس المصلحة. On n'a pas les moyens de bord, monsieur. On n'a pas de moyens de bord. S'il n'y a pas d'échographe, قبنا 3 jours sans échographe. Les pannes تاع les échographes existent dans tous les services. Les Monsieur, commandes, zéro échographe. اسمح لي, les commandes ont été faites. On a réceptionné du matériel vétuste de l'hôpital. On utilise tous les moyens. Maintenant, on nous promet dans 24, 48 heures, on aura des échographes. L'essentiel, c'est que les échographes اللي يجيو ما يتكسروش. Monsieur, l'échographe اللي زدتها c'est par œuvre de charité تاع سيدي مبروك monsieur. وين؟ ما يمشيش. ما يمشيش نجيب واحد آخر. C'est pas votre problème. Je veille pour qu'il y ait du matériel. هاني عندي في un service فيه 12 malades، 1 2 3 4 5 6 7، جيجل، ميلا، عين مليله. رانا نخدموا فوق طاقتنا. L'infirmière اللي normalement تخدم مع deux malades في un service chaud، elle travaille avec 52 parfois. ال CHU تاع سطيف يبعث لنا، ما يقدرش يدير d'autres pathologies، حنا اللي نديروهم. كيفاش تحوسيني نكون normal؟ معالي الوزير واقف على هذا الامر، وكل ولايه باش كل ولايه تتحمل مسؤوليتها، كل مدير صحة وكل مدير مؤسسة يتحمل المسؤولية تاع النساء الحوامل. الوضعية أكثر كارثية بقاعة الولادة. طب هذه ما تصلحش، الوحيده اللي تصلح هذه شويه. ها هادو منا à jeter، هادو حاشاكم ما همش تاع خدمه. Voilà، هادو مش تاع خدمه خلاص. Voilà monsieur، بلا ما نحكي والو. Femme là-bas، كانوا les verres يخرجوا من la table، حتى نوضت la malade بدلتها من هنا. Les verres، والله العظيم بعيني شفت les verres خارجين من la table. القاعة شغل H24، حوالي واحد 100 مريضة اللي تدخل. نستناو في المصلحة الجديدة ونبداو بوسائل جدد. الأمور أكثر تعقيدا بمصلحة المواليد الجدد. On n'a pas de matériel, on n'a pas de moyens humains. On a quatre infirmières pour 80 bébés. On draine tous les stagiaires avec c'est-à-dire un service de néonat qui ne dispose pas de pédiatre. فما هو الحل في هذه الحالة؟ من الأحسن نغلقوها باش نخدموها à l'aise ونخدموها ب les normes. طلبنا من مديرية الصحة باش نحولوا المرضى تاعنا، نحولوهم للمستشفى البير. هي تراكمات عقود يحاول الطاقم المسير بالمستشفى الجامعي حلحلتها، والموعد مع استلام التوسعة الجديدة بعد شهرين من الآن. تدعم قطاع.